شهاب Autodiag. عندنا اليوم New Beetle 2018، كروسة شابة الله يبارك، فهمت. هذه طاح فيها défaut تاع capteur de recoupé تاع la membrane تاع توربو. Eh ben السيد راه بها partout. خويا روح قلنا واش بديت بك في الطوموبيل واش خدمتو بها؟ عاودت لها التيربو، ال doseur، ال membrane حطيت لها ثلاثة، نيطوايت لها الجير، سوبريميت. سيبريميت الفاب. نيطوايت l'admission. l'admission تاعها، نحيت doseur، حطيت doseur. خدينا ما شهرين، المهم شهرين الدنيا كنت بديت الطوموبيل ماشية 61000 ولا هكذاك، ماشية 61000 جديدة الطوموبيل 18 راسي. ما هذا لقينا واش هو ال problème، يا ربي اللي وفقنا ماشي يعني خفازه. لقينا بلي نموها تاع ال capteur de recoupé تاع la membrane تاع التوربو هو اللي ساعة ساعة يروح ل moins، mémoire تكوبي ل moins، طب يطلع لك ال défaut. هزينا le moins direct من la batterie، هزينا le moins من la batterie directement راح ال problème. ودرك الطوموبيل اخويا واش تقول في الكروسه؟ الله يبارك ولات طير طيران، ولا طيران السيلان راح كلش. درك نفريو لها المشكل تاع الموا هذا وتهنينا، تسمى حكاية بكل خيط. خيط ريسيتي، حنا خسرنا الدنيا كاملة. اخويا ربي يجيب الخير، مرحبا بكم. الله يبارك فيك وكثر خيرك. الله يعيشك.